السلام عليكم. أولا وقبل كل شيء، تهانينا للشعب الجزائري والسيد عبد المجيد تبون وجميع المترشحين. لست في هذا المقام أن أحلل الوضعية التي عاشتها الجزائر والشعب الجزائري. إبان عبد العزيز بوتفليقة الرئيس السابق وحكوماته المتداولة على السلطة، ولكن لأتقدم إلى سيادتكم لأعبر عن هذه المرحلة القصيرة أو هذا المشوار القصير، لأننا أول مرة في الجزائر نعيش مرحلة كهذه والحمد لله. المهم، يمكن ولا ممكن إن سمح لي الشعب الجزائري وجميع السلطات أن أسمح لنفسي بتقديم تحليل وجيز عن الوضعية التي عاشتها الجزائر والأسباب التي أدت إلى كل هذا، ولكن ليس الآن. المهم، مرة أخرى تهانينا إلى رئيس الجمهورية الجديد السيد عبد المجيد تبون والمترشحين والشعب الجزائري. المهم، je pensais le moment, il faut laisser les gens, il faut laisser les hommes travailler. خليو الرجالة تخدم. مش إنسان il sera convoqué pour prendre la responsabilité pour 80 jours 80 يوم، وعندما يصرح عن المسجد الأعظم أو يريد أن يبين للشعب الجزائري بعض الحقائق يطلب منه أن يستقيل أو يترك مكانه لرئيس آخر أو صاحب من المهمات القادرة. والحمد لله صح تربي. هناك رجال سيبري على رأسهم مع كل احترامات السيد أحمد جلال صالح، ربي يجعله سبب كما نقول. وها هو اليوم السيد عبد المجيد تبون يعود كرئيس للجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية. إذا كما قلت بكل اختصار شديد، الفو ليسي لي زون ترافاي. خليو الناس تخدم، خليو الرجالة تخدم. il y a des hommes qui veulent travailler, on a marre. كاينين ناس تحوس تخدم، على بالهم الجزائر هذه وين راهي رايحة، على بالهم بالشعب الجزائري هذا كيفاش راهو عايش، على بالهم بمعاناة الشعب الجزائري. il faut laisser les gens travailler. pour une fois نتحدوا كما قال السي عبد المجيد تبون، بدون كراهية، بدون حقد، بدون حزن. سي بون، خلينا من العقلية هذه. رانا وصلنا لمرحلة كما سبق الذكر، كما قلت خلي الأيام الجاية إن شاء الله نعطي بعض الحقائق ولا بعض التحاليل. بصح بكل اختصار شديد، رانا وصلنا لمرحلة الشعب الجزائري يحوسوا يقسموه، يتقسم الطوائف. هناك أيادي خارجية وأيادي في الداخل. وسي با لو مومون
ديكسبليكي تو سا. جاي الوقت كان عشنا ان شاء الله. الحمد لله هاي جات فرصة وعندنا رئيس جديد. الفو ليسي لي زوم ترافاي، خليو الرجاله تخدم. الفو ليسي لي ناسيوناليست ترافاي. وانا كيما راني نهضر هكا ماشي من باب انه السيد عبد المجيد تبون الوحيد في الجزائر هذه كجزائري وطني غيور على الوطن على الشعب تاعو، لا، جميع الجزائريين من بينهم المترشحين اللي كانوا مترشحين. بصح الفو ليسي لي زوم، الفو ليسي لي زوم ترافاي، خليو الرجاله تخدم. ما كاينش كيما واحد، باسكو سي لا ميم شوز، كيف كيف. هذه مش مغربه ولا انسان راهو يبالغ في الحديث تاعو، كيف كيف سي لا ميم شوز. كرئيس دوله كابسط مواطن، خليو الرجاله تخدم. فوليسي لي زوم ترافاي، خليو الناس تخدم. كاين ناس تحوس على الخير للبلاد هذه للشعب هذا، وهاي جات الفرصه. وكما قلت سبق الذكر، او ربي سبحانه، هذه مانيش انا اللي نهضر فيها ولا نقول فيها، اي انسان يخمم فيها ربي سبحانه. على بالك ما هو ربي سبحانه اللي راهو يسير في الامور هذه. وشي هناك اسباب، ربي بالعظمه تاعو بكل شيء لازم يدير سبب، يدير ناس كي ديريج لا سيتوياسيون هذه المرحله هذه. وعلى راسهم مثلا احمد القايد صالح والجيش الوطني الشعبي وجميع المخلصين لهذا الوطن. Parce qu'il y a un danger ailleurs. Il faut le croire. Il y a un danger ailleurs. هناك خطر وهناك من يتربصون بالجزائر والشعب الجزائري. Il faut la mettre bien dans la tête. هذه لازم نديروها كل في دماغنا. المهم il faut laisser les gens travailler، خليو الناس تخدم. وجات الفرصة ونتمنى دركا من السيد عبد المجيد تبون تكون هناك حكومة جديدة، إطارات شبانية. il faut donner la relève، تسليم المشعل الأجيال القادمة. والجزائر ليس بعاقر الحمد لله، وفتح الأبواب لجميع الجزائريين اللي حوس يجي مرحبا به، يقدم خدمة للوطن ولا للشعب الجزائري. Et bien c'est le moment pour se réunir, être union, parce que l'union fait la force. الاتحاد واش يولد القوة. والناس اللي راهي تدير في الشيء هذا ولا الناس كي دارير سيرتان سابوتاج وكسيتيرا وكسيتيرا، كما سبق الذكر في الديبي أنا قلت سي با لو مومون، سي با لو مومون. يجي وقت إن شاء الله تكون هناك أدلة وتحاليل منطقية وندلي بها، باسكو سي با لو مومون. وهذا من باب وشي، من باب كما قال رئيس الجمهورية، دعونا من الحقد، خليونا مع التسامح، دعونا من الحزن، خليونا مع الخير والعمل. لكن إذا سمحت الظروف وتحتمت علينا لكشف بعض الأمور
أو بعض الدسائس، مش مشكل. المهم ليمضي درك الشعب الجزائري في طريق العمل. فو ترافايي، il ترافايي، كون ترافاي، لازم نخدمو كيما نقول العمل. واش معناتها العمل؟ لازم الناس الكل تخدم. اي مواطن جزائري في الميدان ولا في لو دومين تاعو ولا في لو بوست تاعو، ترافايي، ترافايي. لي جابوني افيك دو بومبا اتوميك، بصح كيما يحوسوا يخدموا بلادهم ويوقفوا على رجليهم، خدموا بلادهم ووقفوا على رجليهم. الالمان لا دوزيام غير مونديال خرجوا لي زالمون اجونو، وكيما حوسوا يخدموا ويهزوا ليكونومي تاع بلادهم، خدموا هزوا ليكونومي تاع بلادهم. il faut travailler maintenant, c'est le moment de travailler. لازم كلنا نخدموا ونجتهدوا ونمشيو في طريق التقدم والازدهار. العدو تاعنا باين شكون هو العدو. العدو تاعك بالامس يبقى العدو تاعك باليوم وحده. ممكن هناك بعض الاعداء، سي فور بوسيبل صح، بصح العدو الرئيسي للجزائر هو عدو الامس، يبقى هو عدو اليوم. جيسبر جو تري كلير. لابد من الشعب الجزائري يتجند تجنيد، سكون ابل لو ريكروتمون. الناس كل لازم تتجند كرجل واحد، كمواطن واحد، كجزائري واحد، كالراجل كالمراه، كالطفل كالطفله، كالشاب كالشابه، مع رئيس الجمهوريه. نمدوا له ايدنا، نعاونوه، نساعدوه، نوقفوا معاه، نحموه. الجيش الوطني الشعبي كيف كيف نوقفوا معاه ونحموه ونساندوه، اكسيتيرا اكسيتيرا اكسيتيرا. سي لو مومون. رانا 2019 قريب على 2020، نفطنوا شويه، نفيقوا شويه. هذه الجزائر، هذه انها الجزائر، سي الجيري، الجيريا. المهم لا علينا. على بالنا الكل وي ليا دونجي. هناك خطر، ولا هناك خطر يتربص بالجزائر. سا سي لا في، سكو جو في دير سي لا في. رانا عايشين كيما نقولوا في عالم، لازم اي شعب ولا اي دوله لازم تعيش ديما في اليقظه، ديما في الحذر، في الحيطه. هذه مفروغ منها. احنا ماناش الانسان مش يتهرب يقول لك لا ما كاين والو وما كاين. على بالنا هناك من يتربص بالجزائر وبشعبها. نزيد نعاودها ونقولها، عدو الامس هو عدو اليوم. وهناك بعض الاطراف ولا بعض الاعداء الاخرين. كاين بار اكزومبل راح تصنف تلقى عدو ما يبغيش الجزائر ولا الشعب الجزائري لا تقدم لا ازدهار لا والو. يمسك في الشخصيه تاعك، يمسك في المبادئ تاعك، يمسك في دينك يوصل لك ليه. هذا اللي سكون ابل ان انمي اون برومي دوغري. وكاين هناك بعض الاعداء كيما نقولوا ماذا به ما تقدمش، ماذا به كيما نقولوا الجزائر تبقى ليميتي، ما تفتحش على العالم افيك كيما نقولوا افيك دوغري. الحمد لله حنا رانا دركا 40 42 43 مليون. On a des hommes, des femmes, الله يبارك. On a des cerveaux, plutôt des cerveaux
qui peut gérer le pays هذا dans tous les domaines. في السياسة، في الاقتصاد، في الطب، في التكنولوجي، في كلش. كفانا من التهميش، كفانا من التهميش، كفانا من التهميش. الجزائر عندها طاقات. انا باليش انا لو طو شوماج، تروح تشوف لو طو شوماج تلقى فيه مش على بالي انا 20% 30% دي ليسونسي، دي دكتور، دي اللي عندهم الماجستير دون تو لي دومين، دي دكتور هما داخلين في لو طو شوماج. المهم لا علينا، هذا الشيء كل تاع كيما نقولوا حنايا تاع اللي يتحسب على الحكومات اللي فاتت ولا على لي بريزيدون اللي فاتوا. فوالا هاي سي لو مومون، سي لوكازيون جامي، سي لوكازيون جامي. سي با غراف، سي با غراف كيما يعود عندك ان بريزيدون دو لا ريبوبليك 70 ولا مش على بالي، ولا مينيستر دو لا ديفونس كيف كيف. سي با سا لو بروبليم. لو بروبليم il faut pas rendre qui gère le pays هذا tous des vieux. هاو اللي يضر البلاد. بصح كيما يعود لي مثلا البريزيدون دو لا ريبوبليك ولا المينيستر دو لا ديفونس اجي وكذا، معليش باسكو سي كوم سا، حنا لا غالب سي كوم سا. il y a des هناك je sais pas انا سي فور باسكو سي ليكسبيريونس كي جو لو رول هنا. صح قادر يقول لك دوكا سيدي روح جيب ان جون دو 40 ولا 50 ولا حتى 35 دكتور وحطوه بريزيدون دو لا ريبوبليك ولا حطوه مينيستر دو لا ديفونس كيما نقولوا لي بيلي تاع لو بي. بصح انا سي ليكسبيريونس كي جو لو رول، الخبره اللي راهي محتمه، الخبره هي اللي راهي فارضه نفسها. وسي فري الخبره الحكمه كل شيء، بصح سي با سا لو بروبليم. كيما يعود لو بريزيدون دو لا ريبوبليك ولا مينيستر دو لا ديفونس اجي وكذا، ليسونس سي l'encadrement, la base. C'est ça ce que je veux dire. Par exemple, tu trouves un président de la République âgé وتلقى le gouvernement تاعو moyen d'âge entre les 30 et les 40 ans. مليح هذا، وين لو بروبليم؟ يقول لك باغ اكزومبل شوف لي زيتازوني البريزيدون على ليبوك قدا في عمره، شوف تاع فرنسا دركا قدا في عمره. سي با كي جير لي بي تاعهم، هما عندهم كيما نقولوا هكا، كيما نقولوا باسكو حنايا نو سون با افيك دوطر بيي. دركا الجزائر كون جات اون فورس بويسون، اون فورس اون بويسونس كيما نقولوا اون بويسونس، اون تروازيام بويسونس، اون دوزيام بويسونس، اوكي va ramener un président à 30 ans ولا 40 ans في عمره، وراه المشكل. شفتوا كيفاه؟ سي سا لو بروبليم، وهذا لو بروبليم تاع الجزائر، لو بروبليم تاع لي زاراب، لي ميزولمون، لو تير موند، لو موين اوريون. علاه تلقاهم كل كبار في السن وكذا، باسكو سي الخبره تفرض نفسها. على بالي هناك سي فري كاين هناك بعض كيما نقولوا انتهازيين ومطامع في الحكم وكذا، يبقى في الكرسي جوسكا لا فان. بصح انا نهضروا على رواحنا حنا اون دي زالجيريان. المهم لا علينا. إذا كيما قلت سي لوكازيون جامي، الفو ليسي لي زون ترافاي. نوقفوا مع الرئيس تاعنا الجديد هذا، الفو ترافاي، الفو ترافاي، الفو ترافاي، سي لو ترافاي، العمل. الفو ترافايي برك، الفو ترافاي، الفو ترافاي، ونخرجوا بالبلاد ان شاء الله وما يكون غير الخير. وقبل الخاتمه، لا سيتياسيون دو باسي ان شاء الله نهضروا عليها، باسكو نسمي سي با لو جور دو تيب اللي يهضر من الفراغ ولا تجي بلا بلا ولا راديو تروطوار. il faut ramener des preuves concrètes, il faut كذا، il faut كذا، il faut كذا. وذاك الوقت on va analyser les choses ونقولوا علاه صرات هذه وعلاه كذا وعلاه وصلنا لكذا وصلنا لكذا وصلنا لكذا. وفي الأخير حبيت نطرق النقطتين، نعطيها لكم كلمحة
عبد المجيد السيد عبد المجيد تبون الرئيس الجمهورية quand il a été élu كيما نقولوا مي سي با كيما نقولوا كيما دركا اوفيسيالمون كيما خرجت النتائج تاع الانتخابات كان شفتوا في اللقاء الصحفي تاعو هذاك ولاحظتوا زوز نقاط هضر عليهم هضر على قضية لونساج والشباب وكذا وكذا وهضر على الضرائب الإنسان اللي يقدر ينتبه ويلاحظ باسكو qui nous a ramené à la situation actuelle, c'est un problème financier. الفلوس خزينة فرغت ضرائب من جهة لونساج من جهة الشباب غطس ما عادش قادر كيفاش يدير المقاولين الصغار كيف المؤسسات الصغيرة كيف c'est ça le problème qui nous a ramené c'est un problème des finances à cause du vol trop de vol l'escroquerie وكسيتيرا وكيما قلت ما كنا نطرقوا في الامور هذا باسكو راح يجي وقت راح نحكيو افيك دي بروف وكذا بصح المهم حبيت نقول شوفوا السيد عبد المجيد تبون زوز نقاط الاولى اللي هضر عليهم في لا كونفيرونس دو بريس هذيك قال لونساج سي كوا سي لي فينانس سي الفلوس سي الخزينه الضرائب سي كوا سي لي فينانس سي الفلوس الضريبه وهذه بالمناسبه مديريه وزاره الماليه بجميع المديريات تاعها اي كومبري الضرائب سي بون متبقاوش تطيحوا على المؤسسات الصغيره وتطيحوا على لي بتي كوميرسون ولي جون تالونساج يخلصوا ولا il faut qu'ils payent ce qui les autres ont détourné non monsieur وهذا برك ان شاء الله الموضوع هذا راح يتطرق عليه سي عبد المجيد تبون رئيس الجمهوريه وتعاود كل شيء من دار وجديد يترنوا له جيسبر مون ميساج تري كلير ما تطيحوش على الشباب والمؤسسات الصغيره بالضرائب وترشيوهم وصرات ديجا وكاينين ناس فرمات وكاين ناس ديكلارات فايت وكاين ناس ما عادش لاحقه حتى واش يصرف لدارو اكوز لي زامبو لا كاسنوس و اكسيتيرا ولونساج اكسيتيرا علاه انا ندفع علاه انا نخلص الفاتوره الفو كو جو باي انا يعني كيما نقول انا مش نهضر على نفسي انا ولا غيري والشباب والمؤسسات الصغيره ندفعوا الشيء اللي سرقوه الاخرين باسكو الخزينه فرغت المهم سي با لو مومون ابري اون فا بارلي دو سا ان شاء الله يكون هناك دي بروف وكذا نهضروا عليهم ونحلوهم ونقدموا معلومات للسلطات الجزائريه المهم السلام عليكم وربي يوفق رئيس الجمهورية السيد عبد المجيد تبون والجيش الوطني الشعبي إلى ما فيه خير لهذا الوطن.